وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: رب اجعلني مقيم الصلاة، يعني ممن يقيم الصلاة بأركانها ويحافظ عليها، ومن ذريتي يعني اجعل من ذريتي من يقيمون الصلاة. ربنا وتقبل دعاء أي عملي وعبادتي. سمى العبادة دعاء، وجاء في الحديث: الدعاء مخ العبادة. وقيل معناه استجب دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي. فإن قيل كيف استغفر لوالديه وهما غير مؤمنين؟ قيل قد قيل إن أمه أسلمت، وقيل أراد إن أسلما وتابا، وقيل قال ذلك قبل أن يتبين له أمر أبيه. وقد بين الله تعالى عذر خليله صلى الله عليه وسلم في استغفاره لأبيه في سورة التوبة: وللمؤمنين أي اغفر للمؤمنين كلهم يوم يقوم الحساب، أي يبدو ويظهر. وقيل أراد يوم يقوم الناس للحساب، فاكتفى بذكر الحساب لكونه مفهوما. قوله عز وجل: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الغفلة معنى يمنع الإنسان من الوقوف على حقيقة الأمور، والآية لتسلية المظلوم ولتهديد الظالم. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، أي لا تغمض من هول ما ترى في ذلك اليوم. وقيل ترتفع وتزول عن أماكنها. مهطعين قال قتادة مسرعين. قال سعيد بن جبير: الإهطاع النسلان كعدو الذئب. وقال مجاهد: مديم النظر. ومعنى الإهطاع أنهم لا يلتفتون يمينا ولا شمالا، ولا يعرفون مواطن أقدامهم. مقنعي رؤوسهم أي رافعي رؤوسهم. قال القتيبي: المقنع الذي يرفع رأسه ويقبل ببصره على ما بين يديه. وقال الحسن: وجوه الناس يوم القيامة إلى السماء، لا ينظر أحد إلى أحد، لا يرتد إليهم طرفهم، أي لا ترجع إليهم أبصارهم من شدة النظر، وهي شاخصة قد شغلهم ما بين أيديهم. وأفئدتهم هواء أي خالية. قال قتادة: خرجت قلوبهم عن صدورهم فصارت في حناجرهم، لا تخرج من أفواههم ولا تعود إلى أماكنها، فالأفئدة هواء لا شيء فيها، ومنه سمي ما بين السماء والأرض هواء لخلوه. وقيل خالية لا تعي شيئا ولا تعقل من الخوف. وقال الأخفش: جوفاء لا عقول لها، والعرب تسمي كل أجوف خاو هواء. وقال سعيد بن جبير: وأفئدتهم هواء أي مترددة تمور في أجوافهم، ليس لها مكان تستقر فيه. وحقيقة المعنى أن القلوب زائلة عن أماكنها، والأبصار شاخصة من هول ذلك اليوم. وأنذر الناس خوفهم. يوم أي بيوم يأتيهم العذاب، وهو يوم القيامة، فيقول الذين ظلموا أشركوا: ربنا أخرنا أمهلنا إلى أجل قريب. هذا سؤالهم الرد إلى الدنيا، أي ارجعنا إليها نجب دعوتك ونتبع الرسل. فيجابون: أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من قبل حلفتم في دار الدنيا ما لكم من زوال عنها، أي لا تبعثون. وهو قوله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. وسكنتم في الدنيا في مساكن الذين ظلموا أنفسهم بالكفر والعصيان، قوم نوح وعاد وثمود وغيرهم، وتبين لكم كيف فعلنا بهم، أي عرفتم عقوبتنا إياهم. وضربنا لكم الأمثال، أي بينا أن مثلكم كمثلهم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم، أي جزاء مكرهم. وإن كان مكرهم، قرأ علي وابن مسعود: وإن كاد مكرهم بالدال، وقرأ العامة بالنون لتزول منه الجبال. قرأ العامة لتزول بكسر اللام الأولى ونصب الثانية. معناه: وما كان مكرهم. قال الحسن: إن كان مكرهم لأضعف من أن تزول منه الجبال. وقيل معناه: إن مكرهم لا يزيل أمر محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو ثابت كثبوت الجبال. وقرأ ابن جريج والكسائي: لتزول بفتح اللام الأولى ورفع الثانية. معناه: إن مكرهم وإن عظم حتى بلغ محلا يزيل الجبال لم يقدروا على إزالة أمر محمد صلى الله عليه وسلم. وقال قتادة: معناه: وإن كان شركهم لتزول منه الجبال، وهو قوله تعالى: وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. ويحكى عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في معنى الآية أنها نزلت في نمرود الجبار الذي حاج إبراهيم في ربه، وذلك أنه قال:
إن كان ما يقول إبراهيم حقا فلا أنتهي حتى أصعد السماء فأعلم ما فيها. فعمد إلى 4 أفرخ من النسور فرباها حتى شبت، واتخذ التابوت وجعل له بابا من أعلى وبابا من أسفل. وقعد نمرود مع رجل في التابوت ونصب خشبات في أطراف التابوت، وجعل على رؤوسها اللحم، وربط التابوت بأرجل النسور فطرن وصعدن طمعا في اللحم حتى مضى يوم وأبعدن في الهواء. فقال نمرود لصاحبه: افتح الباب الأعلى وانظر إلى السماء هل قربناها؟ ففتح الباب ونظر فقال: إن السماء كهيئتها. ثم قال: افتح الباب الأسفل وانظر إلى الأرض كيف نراها؟ ففعل فقال: أرى الأرض مثل اللجة والجبال مثل الدخان. فطارت النسور يوما آخر وارتفعت حتى حالت الريح بينها وبين الطيران. فقال لصاحبه: افتح البابين. ففتح الأعلى فإذا السماء كهيئتها، وفتح الأسفل فإذا الأرض سوداء مظلمة. فنودي: أيها الطاغية أين تريد؟ قال عكرمة: كان معه في التابوت غلام قد حمل معه القوس والنشاب، فرمى بسهم فعاد إليه السهم مترطخا بدم سمكة قذفت نفسها من بحر في الهواء. وقيل طائر أصابه السهم فقال: كفيت شغل إله السماء. قال: ثم أمر نمرود صاحبه أن يصوب الخشبات وينكص اللحم، ففعل. فهبطت النسور بالتابوت فسمعت الجبال حفيف التابوت والنسور، فزعت فظنت أنه قد حدث من السماء وأن الساعة قد قامت، فكادت تزول عن أماكنها. فذلك قوله تعالى: وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله بالنصر لأوليائه وهلاك أعدائه. وفيه تقديم وتأخير. تقديره: ولا تحسبن الله مخلف رسله وعده، إن الله عزيز ذو انتقام. قوله عز وجل: يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر أخبرنا عبد الغافر بن محمد أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي أخبرنا إبراهيم بن محمد بن يوسف حدثنا مسلم بن الحجاج حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا خالد بن مخلد عن محمد بن جعفر بن أبي كثير حدثني أبو حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة على أرض بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها علم لأحد. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أنبأنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن خالد هو ابن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: تكون الأرض يوم القيامة خبزة واحدة يتكفأها الجبار بيده كما يتكفأ أحدكم خبزته في السفر نزلا لأهل الجنة. وعن ابن مسعود رضي الله عنه في هذه الآية قال: تبدل الأرض بأرض كفضة بيضاء نقية لم يسفك فيها دم ولم تعمل عليها خطيئة. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: تبدل الأرض من فضة والسماء من ذهب. وقال محمد بن كعب وسعيد بن جبير: تبدل الأرض خبزة بيضاء يأكل المؤمن من تحت قدميه. وقيل معنى التبديل: جعل السماوات جنانا وجعل الأرض نيرانا. وقيل تبديل الأرض تغييرها من هيئة إلى هيئة، وهي تسير جبالها وطم أنهارها وتسوية أوديتها وقطع أشجارها وجعلها قاعا صفصفا. وتبديل السماوات تغيير حالها بتكوير شمسها وخسوف قمرها وانتثار نجومها وكونها مرة كالدهان ومرة كالمهل. أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر أخبرنا عبد الغافر بن محمد أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي حدثنا إبراهيم بن محمد بن يوسف حدثنا مسلم بن الحجاج حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر عن داود وهو ابن أبي هند عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله عز وجل: يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، فأين يكون الناس يومئذ يا رسول الله؟ فقال: على الصراط. وروى ثوبان أن حبرا من اليهود سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض؟ قال: هم في الظلمة دون الجسر. قوله تعالى: وبرزوا خرجوا من قبورهم لله الواحد القهار الذي يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. وترى المجرمين يومئذ مقرنين مشدودين بعضهم ببعض في الأصفاد في القيود والأغلال واحدها صفد، وكل من شددته شدا وثيقا فقد صفدته. قال أبو عبيدة: صفدت الرجل فهو مصفود، وصفدته بالتشديد فهو مصفد. وقيل: يقرن كل كافر مع شيطانه في سلسلة. بيانه قوله تعالى: احشروا الذين ظلموا أزواجهم.
يعني قرناءهم من الشياطين. وقيل معناه مقرنة أيديهم وأرجلهم إلى رقابهم بالأصفاد والقيود. ومنه قيل للحبل قرن. سرابيلهم أي قمصهم واحدها سربال من قطران هو الذي تهنأ به الإبل. وقرأ تهنأ هو الذي تهنأ به تهنأ هو الذي تهنأ به الإبل. وقرأ عكرمة ويعقوب من قطران من قطر آن يعني وقرأ عكرمة ويعقوب من قطر آن على كلمتين منونتين. والقطر النحاس والقطر النحاس والصفر المذاب. والآن الذي انتهى حره. قال الله تعالى يطوفون بينها وبين حميم آن وتغشى وجوههم النار أي تعلو ليجزي الله كل نفس ما كسبت من خير وشر إن الله سريع الحساب. هذا القرآن بلاغ أي تبليغ وعظة للناس ولينذروا وليخوفوا به وليعلموا أنما هو إله واحد ليستدلوا بهذه الآيات على وحدانية الله تعالى وليذكر أولو الألباب أي ليتعظ أولو العقول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. يقول الله عز وجل: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ذكر الله عز وجل في هذه الآيات في آخر قصة إبراهيم عليه السلام في هذه السورة المسماة باسمه عليه الصلاة والسلام. فاشتملت هذه السورة على ذكر إبراهيم في قول الله عز وجل: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وقد ذكر الله عز وجل إبراهيم في هذه الآيات بدعوات كثيرة، فبدأ ذكره عليه السلام بدعوته بأنه دعا ربه بأن يجنبه وبنيه عبادة الأصنام، وسبق بيان ذلك. ثم دعا ربه أيضا بعد أن جلب ابنه وهاجر وزوجته هاجر إلى هذه الأرض الوادي غير ذي زرع، دعا أيضا لهم بدعوات، فقال: ربي إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. فدعا لهم عليه السلام، ودعا بأن يأتي أفئدة من الناس تهوي إلى هذا المكان الذي ليس فيه أنيس ولا يوجد فيه من الناس أحد، لكن الله عز وجل أراد أن يهيئ هذا المكان لإخراج النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا هو السبب الذي ذكر الله به إبراهيم عليه السلام ودعواته في هذه السورة الكريمة. فإن هذه السورة الكريمة سورة إبراهيم سورة مكية، وذكر الله عز وجل فيها آيات عظيمات في بيان ضلال المشركين، وأنهم ضلوا بعدم استجابتهم للرسول صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله عز وجل ليخرجهم من الظلمات إلى النور، وهي التي استهل الله بها
هذه السورة ألف لام راء كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. فجاء ذكر هذا النبي إبراهيم عليه السلام في سياق آيات هذه السورة الكريمة المكية، ليبين الله فيها أن هذا النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم قد هيأ الله لمبعثه أحداثا عظيمة وعجيبة ومعجزات، ومن أعظمها وأعجبها أن الله عز وجل اختار واد غير ذي زرع. اختيار الله عز وجل ذلك الوادي الغير ذي زرع الذي وصفه الله عز وجل بذلك في سياق الآيات لما ذكر إبراهيم وقوله إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. فاستجاب الله عز وجل دعاء نبيه صلى الله عليه وسلم إبراهيم فأخرج ذلك الماء المبارك العجيب الذي بقي إلى قيام الساعة. سبحان الله، هذا الماء الذي لا يغور بل ويزداد سبحان الله من لدن إبراهيم عليه السلام إلى يومنا هذا، من لدن إسماعيل عليه السلام إلى يومنا هذا، وهو يسقي منه الناس ويشرب منه الناس. وهذا كله تهيئة وإرهاص كما سبق معنا لإخراج ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. فدعا إبراهيم أن يسوق أفئدة من الناس إلى هذا المكان، لأنه يعلم عليه السلام أنه لا يأتي الناس إلا يعني لهذا المكان إلا بأن الله عز وجل يجلبهم، لأنه ليس فيه ما يجعل الناس يأتون إليه. فدعا ربه أن يهيئ هذا الأمر، فهيئ هذا الأمر بماذا؟ بزمزم، بإخراج الماء زمزم. فلما خرج الماء جاءت جرهم. هؤلاء جرهم هم آباء وأجداد قريش الذين عاندوا وكفروا ولم يستجيبوا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. سبحان الله، يعني الله عز وجل يمتن عليهم ويبين أن الله عز وجل جاء بنبيه إبراهيم عليه السلام وأمره أن يأتي بإسماعيل وأمه إلى هذا الوادي الذي هو واديكم أيها القرشيون، واديكم هذا، ولم تكونوا شيئا مذكورا قبل ذلك حتى جاء أفئدة من الناس الذين هم آباؤكم وأجدادكم فعاشوا في هذا الوادي ثم خرجتم منهم، فما بالكم تكفرون؟ فما بالكم تستكبرون؟ أن تصرفون؟ أن تؤفكون؟ أليست هذه نعمة عظيمة أنعم الله عليهم بأن خصهم واجتباهم واصطفاهم فكفروا؟ فإن الله عز وجل اصطفى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. الحديث صحيح في الترمذي وغيره. إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. فالله عز وجل من عليكم بهذا الاصطفاء وهذه النعمة، فكيف تقابلون نعمة الله كفرا؟ ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ كان الأجدر بكم أن تشكروا ربكم الذي هيأ هذا الأمر قدما وهيأه بسنوات طويلة، هيأ لخروج هذا النبي الكريم
الخاتم أفضل الرسل عليه الصلاة والسلام ليخرج من هذه الأرض ومن هذا الوادي، فكان الأجدر بكم أن تؤمنوا وتستجيبوا، لكنهم كفروا. طبعا كفر منهم صناديدهم، لكن الله عز وجل بعد ذلك أخرج من إيش؟ من أصلابهم من يعبد الله ويوحد الله ولا يشرك به شيئا. وقد جاء ملك الجبال كما جاء في الأثر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن شئت أطبق عليهم الأخشبين، يعني جبلان في مكة. فقال: لا، إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. فكذلك كان الله عز وجل أخرج من أصلاب هؤلاء القوم الذين كفروا ولم يستجيبوا وبدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، أخرج منهم الصحابة الكرام والتابعون الكرام عليهم رضوان الله، الذين استجابوا لأمر الله ووحدوا الله عز وجل. فكان اختيار الله عز وجل لهم اصطفاء عظيما واجتباء منه جل وعلا. فهذه الآيات التي ذكرها الله عز وجل في قصة إبراهيم هي في ذكر ضلال قريش الذين لم يقدروا هذه النعمة الجليلة العظيمة. وقد سبق معنا أن نعم الله نوعان: نعم دينية عظيمة هي الأعظم والأكبر، وهي التي تمتد إلى الآخرة. هذه النعم الدنيوية الدينية هي نعم عظيمة تمتد إلى الآخرة، وهي التي يشير الله عز وجل إليها في القرآن بالنعم كثيرا: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما. ومثلها من الآيات التي ذكر الله فيها الإنعام على عباده بالنعم إيش؟ الدينية أعظم من الدنيوية. الدنيوية تزول، الدنيوية هذه تزول وتنتهي، لكن الدينية هي العظمى وهي الكبرى. فالله عز وجل أنعم على قريش بنعم دينية عظيمة ودنيوية، لكن الدينية أعظم، فاصطفى منهم هذا النبي وهيأ لخروجه تهيئة عظيمة وعجيبة من هذه القصة العجيبة التي ذكرها الله عز وجل في كتابه، والتي كان الوادي هذا الذي عاشوا فيه وعاش فيه آباؤهم وأجدادهم ونسبوا إليه، هذا الوادي كان غير ذي زرع لا يعيش فيه أحد، فهيأ الله له أفئدة من الناس، وذلك بسبب خروج الماء وبسبب أن الله عز وجل أرسل نبيه وأمر نبيه إبراهيم عليه السلام أن يأخذ ذلك الرضيع إسماعيل الذي ولد على كبر وهو في أشد المحبة إليه والرغبة في مناغاته وأن يكون قريبا منه، لكن الله عز وجل ابتلى نبيه إبراهيم بأن يأتيه الأمر: اذهب إلى هناك، إلى حيث الجبال الخالية من الحياة، ثم إن الله عز وجل سيبعث فيها الحياة، والحياة مرتبطة بالماء، فيخرج الله ماء مباركا. قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه: إنه ماء مبارك، وماء طعام طعم وشفاء سقم، فهو ماء مبارك. ثم أحيا الله عز وجل به ذلك الوادي وذلك المكان الذي الله عز وجل طهره وقدسه وجعله بيتا له ليبنيه ذلك الغلام مع أبيه، وليدعو هذا النبي الكريم إبراهيم عليه السلام بهذه الدعوات التي في هذه السورة وفي غيرها في سورة البقرة، حيث قال: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
وفي هذه السورة ذكر الله عز وجل دعوات إبراهيم، ومنها التي وقفنا عليها قول الله عز وجل: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. فهو يدعو ربه عز وجل أن يجعله مقيم الصلاة، والصلاة هي مشروعة على كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ولكن هذه الصلاة تختلف هيئاتها وكيفيتها. لا نعلم كيفيات الصلوات التي سبقت صلاتنا التي شرعها الله عز وجل وعظمها وشرع على نبيه صلى الله عليه وسلم في السماء، حيث أسري به وعرج به، أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم صلى بالأنبياء ليكون إماما لهم وهو مقدمهم وهو أفضلهم عليه الصلاة والسلام، ثم يعرج به إلى السماوات، يمر على كل سماء ويسلم على أهلها حتى يوحي الله عز وجل إليه الصلاة المفروضة العظيمة 50 صلاة، 50 صلاة، ثم يقبلها عليه الصلاة والسلام ويرجع قابلا لهذا الأمر، لأنه عليه الصلاة والسلام يقبل من ربه ما الله عز وجل يطلبه منه. فيمر على موسى عليه السلام، وهو الذي سبق نبينا صلى الله عليه وسلم وعالج الناس وبني إسرائيل، فينصحه ويقول: إن قومك لا يطيقون، يعني سيكون صعب عليه، فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. فيرجع عليه الصلاة والسلام، وهذا كله بتقدير الله، فإن الله عز وجل يقدر ذلك ويقضي به. فيرجع، ثم لم يزل يرجعه موسى عليه السلام حتى بلغ 5 صلوات، حتى قال: استحييت من ربي، فيمضي الله عز وجل فريضته 5 صلوات لكنها في الأجر 50 صلاة. هذا فضل من الله عز وجل، وهذا يدل على أن هذه الصلاة عظيمة، وأن الله يحبها، فلذلك شرعها أول ما شرعها 50 صلاة. لكن لما علم ضعفنا هيأ هذا النبي الكريم صاحب الخبرة بالناس وهو موسى عليه السلام ليقترح على نبينا صلى الله عليه وسلم أن يرجع إلى ربنا جل وعلا فيسأل ربنا تبارك وتعالى أن يخفف علينا، فيخفف علينا. فهذه صلاة عظيمة. وهنا قال إبراهيم عليه السلام: رب اجعلني مقيم الصلاة. صلاة كل الأنبياء لهم يقيمون الصلاة، فدعا ربه أن يجعله مقيم الصلاة. وإقامة الصلاة الاتيان بها بكاملة تامة بخشوعها والخضوع لها وأركانها وواجباتها كما أمر الله عز وجل. ومن ذريتي، كذلك دعا لذريته عليه الصلاة والسلام بأن يكونوا مقيم الصلاة. ومن هنا بيانية، يعني ومن ذريتي، وليست تبعيضية، بل ومن ذريتي بيانية. ربنا وتقبل دعاء، يعني استجب هذا الدعاء الذي أدعوك به. ثم قال: ربنا اغفر لي ولوالدي. دعا ربه أيضا بالمغفرة له ولوالديه، وكان ذلك قبل أن ينهاه الله عز وجل، فإن الله نهاه كما في سورة التوبة: فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. تبين لإبراهيم أن أباه عدو لله فتبرأ منه واستغفر عن الدعاء طلب المغفرة لأبيه. فهنا هذه الآية قبل أن ينهاه ربه عز وجل: وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فدعا له ولوالديه وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، وهو يوم القيامة. ثم ذكر الله عز وجل في آخر آيات هذه السورة الكريمة، سورة إبراهيم، ما توعد الله عز وجل به الكافرين والظالمين من التأخير الذي ينتظرهم، وهو أن الله عز وجل يؤخر ويمهل ولا يهمل،
كما صح في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يمهل ولا يهمل، وإن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. فهنا الله عز وجل يبين أنه جل وعلا لا يحسب أحد أنه يغفل عما يعمله الظالمون والكافرون والملحدون، فإن الله عز وجل مطلع عليهم، وإنما الأمر هو في الزمن، في التأخير والمهلة، فهو إمهال لا إهمال، إمهال لا إهمال. سبحانه تعالى الله عن أن يغفل عن الظالمين، فإن الله عز وجل بين ذلك في آيات في كتابه: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل. فهذا الأمر في التأخير، في الإمهال، الله عز وجل اقتضت حكمته الإمهال، ثم بعد ذلك يحصل الأخذ. فإذا أخذ الظالمين والكافرين أخذهم الله عز وجل أخذ عزيز مقتدر، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وهذا هو اليوم الذي توعد الله عز وجل الكافرين به، كما أخبر الله عز وجل: شاخصة أبصارهم ترهقهم ذلة. فهذا الشخوص بسبب ما أصابهم من الهول العظيم، فأصبحت أبصارهم شاخصة، يعني نظرها إلى مكان محدد، نظر الخائف الفزع فزعا شديدا. فهنا شخصت الأبصار يعني بمعنى فزعت فزعا شديدا. فالله عز وجل يمهلهم إلى هذا اليوم الذي يأخذهم الله عز وجل فيه مهطعين مقنعي رؤوسهم. مهطعين يعني مسرعين، يأتون لا يمتنعون ولا يستطيعون أن يمتنعوا، فهم يأتون مسرعين سراعا كما أخبر الله عز وجل. مقنعي رؤوسهم، رافع رؤوسهم لما حدث، فهم ينظرون إلى هذه الأهوال الشديدة التي الله عز وجل يجعلها ويقضي بها في يوم القيامة، حتى يصيبهم الفزع العظيم وتشخص أبصارهم، فلا يرتد إليهم طرفهم، يعني لا يستطيعون أن يردوا طرفهم من شدة الفزع، نسأل الله العافية. وهؤلاء هم الكافرون. أما الذين سبقت لهم من الله الحسنى فأولئك عنها مبعدون، كما أخبر الله عز وجل. فأولئك لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة: هذا يومكم الذي كنتم توعدون. نسأل الله من فضله. فقال هنا جل وعلا: لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم فارغة. الأفئدة فارغة، ليس فيها شيء، لا يفكرون في شيء، فرغت أفئدتهم وقلوبهم إلا من هذا الهول الشديد، فلا يفكرون في شيء إلا في هذا الهول العظيم. فأبصارهم شاخصة وأفئدتهم فارغة إلا من هذا الأمر. فإذا اشتد الإنسان من الخوف فرغ قلبه من التفكير في شيء غير ما هو فيه، كما أخبر الله عز وجل عن أم موسى: وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، يعني ما في شيء، لا تفكر إلا في شأن موسى وأين ذهب. فكل ما اشتد الإنسان بالخوف فرغ فؤاده فأصبح هواء. فهنا قال الله عز وجل: لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. كما أخبر الله عز وجل في سورة الأنبياء في شأن هذه المواقف المزلزلة: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا اليوم العظيم بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. هكذا الله عز وجل ذكر عن أحوال يوم القيامة، ثم ذكر عن المؤمنين المتقين الذين استجابوا لأمر الله وأطاعوه، فقال إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر. فهو فزع أكبر وصفه الله بأنه فزع أكبر. ومن الواصف؟ هو الله عز وجل. فكيف سيكون ذلك الفزع الذي وصفه الله عز وجل بأنه الفزع الأكبر؟ فنسأل الله أن يجعلنا من الذين لا يحزنهم الفزع الأكبر. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يرتد إليهم طرفهم يعني شاخصة أبصارهم وأفئدتهم هواء فارغة ليس فيها إلا الخوف والتفكير فيما هم فيه من هذا الفزع الأكبر العظيم. ثم قال الله عز وجل وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب. الرسول نذير، فالله يكرر على نبيه أن يعيد الإنذار والإعذار وأن يخوف الناس من يوم القيامة الذي سيأتي لا محالة. فقال الله عز وجل وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فالله عز وجل يأمر نبيه بأن ينذر الناس ويحذرهم يوم القيامة الذي إذا جاء لا ينفع الناس أن يطلبوا المهلة فليس ذلك بنافع، فهم يقولون ربنا أخرنا. هل ينفع هذا؟ لا ينفع هذا. ذكره الله عز وجل في آيات كثيرة ولو ترى إذ الظالمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. فالله عز وجل يذكر أنهم يطلبون الرجعة والمهلة فلا يستجيب الله لهم لأنه لا مهلة ولا رجعة، خلاص انتهى الأمر. فهنا يقول ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل. لما عاينوا ما عاينوا من العذاب ومن الأهوال العظيمة الشديدة التي رأوها وعلموا صدق الرسل عليهم الصلاة والسلام الذين حذروهم هذا الموقف ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. فهنا يعلمون صدق المرسلين عليهم الصلاة والسلام الذين حذروهم هذا الموقف هذه النهاية وهذا اليوم العصيب. فلا تنفع المهلة لا ينفعهم طلب المهلة، خلاص ينتهي الأمر. فهنا يقولون ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل فيأتيهم الجواب أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. أقسموا أن الله لا يبعث من يموت كما أخبر الله عز وجل وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. فهنا يذكرهم الله عز وجل تلك الأيمان التي أقسموا بها على الكفر وعلى الضلال وأن الله لا يبعثهم ولا يعيدهم. فهنا يقول أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. ونقف على هذه الآية والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.